خير إن شاء الله. اجيت شوف مسعودة. أختك راحت على السوق، ما أنا بالبيت. ميرا جوا، فوتي استنيها، هي ما رح تطول، خاطرك. الله معك صهري. شو كيف بتفوتي هيك انتي؟ شو هاد؟ عقد. بس العقد مو الك. شو عم تخبصي انتي؟ خطبي كلها يلا. انتي شو عم تخرفي؟ هاد لإلي وانا مشتريته من زمان. هاتيه ولا ما رح يحصل لك خير بنوم. لا ماني عاطيتك اياه لان هاد عقدي. شو الشغلة على كيفك؟ هاتيه بسرعة، هاتيه اعمل لك ولاد، هاتيه ولا بفوتي بين ايدي هلا. هاتيه يا واطية يخرب بيتك. بكره بتشوفي اذا ما رح بكيكي دم على اللي عملتيه، وحدة حيوانة. إن شاء الله ترضى إنها تسمعني، يا رب تساعدني. تفضل. إذا مانك فاضية برجع بعد شوي. أعطيني العقد. العقد مانو موجود. كيف جوري؟ استنى. كنا مفكرين إنه سيلين أخذته، بس بصراحة يعني انتي واختك يولا مفكرين إنه كل الناس اللي حواليكن أغبياء مثلك ومثلها؟ توليب خانم، نحن خسرنا ثقتك بسبب الفستان، بعرف ومعك حق، بس نحن مالنا حرامية مثل ما حضرتك مفكرة. هداك العقد إجاها هدية لأختي. لا حضرتك ولا أي حدا من عيلتك كلها بيقدر يضحك على توليب خانم، فهمتي؟ يلا روحي بسرعة دوري لي على العقد وجيبي لي إياه. كمل.